السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى من الله تكونوا بخير. كملت الفيديو اللي حطيت كماله ديالو البنات. هنا الخضرة ديالي كما كتشوفوا معايا، هذاك اللي ما البنات كان باقي عندي في الثلاجة خرجته، غادي نحيده حتى هو. وهذوك بجوج غلفتهم بالسلوفان وهذوك خليتهم البنات. الدنجال ديالي حتى هو نقيته وديرته في الثلاجة، حيدت له ديك العمودات اللي هكا كيكونوا زيادة، حيدتهم له وديرته حتى هو. عاوتاني الفلفلات ديالي كما قلت لكم انا كنديرو البنات في الشكاره، ما عرفتش البنات الخضرة كنديرها في الشبكة وكنشف الخضرة بحال اللي كتقول ناشفة ما كتبقاش هي. صافي بقيت نخليها في شكارتها البنات ونديرها في الثلاجة، نديرها هكا ديك اللاطه نتاع الثلاجة البنات، وكتبقى زوينة بصراحة. تما درت ديك 5 نتاع الليمات، زديت وحده البنات 6، هذوك خليتهم نحتاجهم هكا، خليتهم المهم على برا نحتاجهم. واخرين البنات غسلتهم ونشفتهم كما غادي تشوفوا معايا، قطعتهم غير على جوج ودرتهم البنات في la glace. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتتابعوه من الاول الى الثاني البنات، فضلا وليس امرا. لايكات لايكات اخوتي. وهنا جبت الملح معايا البنات، جبت هذاك الملح، ما كان عنديش الملح كانت كملت لي جبته معايا حتى هو. وصافي يا البنات حتى هو درته بلاصته. ايوا صافي وجاني بزاف حيدت منه. المهم بقالي تصوروا البنات شي مرات تاع الملح كيكمل من الدار، تصوروا يا خواتاتي وخوتي شكون اللي كيصرالو انا كتصرالو. ايوا نتمنى من الله التوفيق للجميع ان شاء الله. والفيديو بحال هكا البنات كتشجعوا بعضياتنا بعض. الانسان اخوتي كما راكم تشوفوا كلشي غلا، كلشي زادوا فيه. احسن ان الخضرة ما تبقاش تخسر البنات، ما تبقاش تخسر بصراحة الله. شحال من الناس الخضرة كتبقى تخسر لهم في الثلاجة، ماشي معقول داكشي هذاك. وهذه البنات كملت الفيديو لغدوه ليه في الصباح، غسلت الخضرة ديالي حتى لغدوه ليه هذيك عاد غسلتها البنات. وهذوك البنات جوج دنجالات قطعتهم هكاك درتهم في الفران، كان عندي الفران كيحمى كيسخن، درتهم تما واحد شوية الزيت غير هكا، واحد شوية الزيت ما كثرش الزيت. المهم درتهم الغدا كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. وصافي ولتشين ديالي العصير تا هو غسلته، المطيشه اللي غادي ندس، الفلفل اللي المهم كلشي غسلته. وتما بقى ما تساحليش في ديك هذيك السنيم تاع الفران، وبقيت نحسب ونعاود. المطيشه البنات قسمتها غير هكاك على جوج ودرتها هكاك في ديك القدرة البنات، ودرتها في الطيب. المهم هاد المطيشه هادي البنات راني ما درت لا حتى حاجة، طيبتها البنات هكا. نحتاج هكا من شي مرة كندير ديك، انا شي مرات البنات تعجبني هكاك سباغيتي نديرها بصراحة. المقرونيه حتى هي تعجبني البنات بصراحة. اسمحوا لي راه الكيكل قال لي جيب لي العنب. هاد المونتاج هذيك البنات كنديرو معكم في 11 الليل كندير له المونتاج. راجلي نعس وناض قال لي راني جوعت، قلت له شنو نجيب لك تاكل؟ قال لي جيب لي غير بنانه وهكا خوخه، جبت له شوية د العنب. صافي البنات كياكل. ايوا صافي البنات هذوك مطيشات اخوتي راني قطعتهم هكا دواور، حتى الا كملت لي هكا المطيشه نخرج هكا ديك المطيشه البنات ونديرها. وانا هذيك الفيديو البنات كنت شاركت معكم ديك المرة، الناس اللي ما شافوش يولوا يتفرجوا فيه فضلا وليس امرا. ديك المطيشه اللي قطعت معكم البنات هي والبصله وحيدتها، عاد باقا لي في الثلاجة مازال ما خدمت بها ما والو البنات بصراحة. والانسان اي حاجة البنات ديرها في الثلاجة كتحتاجها، كتجي واحد الوقيته كتحتاجها. حنا الفلفل ديالي تا هو قطعته هكاك وخليت درتو البنات تما بديك. وصافي البنات اللي متا هو كان هذاك البرتقال البنات، هذاك العصير نتاع اللتشين على حساب راجلي هكا مع الصباح البنات ما كيشرب لا لاتاي لا قهوة، خصو ضروري عصير نتاع اللتشين البنات، ما كيخطانيش انا من الدار كاع الصراحة. كنديروا العصير نتاع اللتشين ضروري البنات، ما كيشرب لا قهوة لا اتاي. اتاي كيشربو ولكن غير ما بقاش يشربو صافي، ماشي زعما كنقطعوا عليه ولا. المهم غير ما مني مرض صافي ما بقاش كيشرب لاتاي. واللي من البنات قطعته غير هكاك. وحيدته في الثلاجه. يمكن دابا البنات اللي ما يمكن الوقت ديالو ولا قريب ولا ما فهمتش اخوتي بصراحه، زعما بحال بدا كيطيح في الثمن، بقى ولا 10 درهم الكيلو البنات. وهذيك اللوبيا كنت مازال ما نقيتها، والبصله ديالي حتى هي كنت مازال ما نقيتها، وصافي ونقيتهم كلشي البنات. والفلفل ديالي البنات، ايوا الدنجال عمرتو البنات ديك الحشوه ديك النهار اللي عمرت بها المسمن، ديك الحشوه اللي بقات لي ديك النهار من المسمن هذيك البنات، درت بها المسمن. ما كانت مطيشه مازال ما طابتش اخوتي، وما درتلوش مطيشه، درت له غير ديك الحشوه. وجدت واحد الغديوه زوينه البنات بصراحه، الغديوه بسيط وجا زوين ولذيذ، كيجي زوين. درت له هكاك الجبن البنات، ديك الفرماج الشرائح هكاك وصافي، وكندير هكاك تبقى البنات وصافي. كيجي فيه واحد الذوق زوين الصراحه، كيجي على شكل بيتزا وماشي بيتزا البنات، كيجي زوين هكاك. ايوا صافي البنات، راكم عارفين الانسان ملي كيتقدى وكيكون تقضيه وكثر خصك. المهم انا نهار اللي كنتقدى كنضرب يومين بتاع تماره الصراحه الله البنات. الخضره ديالي واخا زعما ما كنشاركش معكم دائما، ولكن شي مرات المهم يمكن شي 3 المرات ولا مع جوج ولا ما كنتش عاقله شحال شاركت معكم. ولكن التقديه ديالي البنات انا مبقاش ما نتقدى هكا زعما، انا ما كنتقدى من شهر لشهر البنات، كنتقدى هكا الخضره بزاف باش كندسها وكتبقى عندي البنات الصراحه الله. ولكن فوقاش ما نتقدى هكا الخضره ديالي نقيها ونديرها البنات في الثلاجه، الفلفل، هذاك المطيشه، اللوبيا كريني حتى هي نقيها نديرها. المهم البنات ما كنخليهاش تخسر الصراحه. واحد الاخت قالت لي كنشري ديك اللوبيا كريني، وقالت لي انا اللوبيا كتبقى عندي في الثلاجه حتى كتغمل وكرميها. قالت لي شحال المرات كرميها هاد اللوبيا هادي؟ قلت لها لا ما ترميهاش، قلت لها دير هاد نقيها، قلت لها الا ما كنتش غادي طيبها نقيها وديرها في la glace. قالت لي ما كنقيهاش. وهكاك البنات غير الضياع وصافي الصراحه الله. الانسان هكا ملي كيكون بعداك عنده هكاك الغدا طايب ولا كيكون ما غاديش يطيب يديرها، ومن بعد ما يحتاجها كيخرجها كتبقى جديده ما كتخسر ما والو وصافي البنات. ايوا كل واحد والعقليه ديالو، الله يهدينا على بعضياتنا بعض، الله يهدي ما خلق وصافي البنات. حمرت ديك الدنجال هكاك ودرت لها هكاك شويه الفرماج عاوتاني الفوق، تما الفران ديالي كان باقي المهم مشعول وصافي. ودرتها جات واحد الغديوه زوينه البنات الصراحه الله. كنت عيانه خوتي، ما درت معاها لا سلطه لا والو بصراحه الله. واخا زعما كان عندي باش ندير سلطه ما درتهاش. شوفوا ولا ديكور البصله ديالي حتى هي نقيتها، وبكاتني هاد البصله، بكاتني يا خوتي شحال حاره، شحال كتحرق في العينين والله الا الخوت بصراحه. صافي هذيك البصيله صغيره البنات جمعتها هكاك ودرتها ما قطعتها ما والو، حسب ديك البصله الحمراء هي اللي راها تبكي بزاف يا الخوت وصافي. ودرتها في الحشور ديالي البنات وهذيك المهم وطيبتها شويه ماشي بزاف البنات، غير هكا طيبتها باش ما بقاش ديك الريحه ديالها مجهده هكا في الثلاجه ولا. المهم انا كنخاف تلقى الريحه ملي كديروها هكا مع المطيشه البنات، واخا ما طيبوهاش ما كتلاق لا ريحه لا والو، ولكن بوحدها كيبان لي غادي تلاقي الريحه عليها البنات. طيبتها المهم طيبتها بصراحه وماشي بزاف، غنقولوا مني نحتاجها غادي نخرج نزيد نطيبها هي والفلفل الزروديه القرعان هكا. المهم خضره كما عارفين ما كيكون محتاجه الانسان كيكون يدير هكا مسمن ولا وصافي البنات. كملتها كامله، وكانت ما عندي الزروديه واحد شويه الزروديه غادي تشوف حتى هي كتبقات لي في الثلاجه البنات عاوتاني من الخضره اللي فاتت، ماشي هذيك الاربع زروديات كانوا بقاو لي خافت يخسروا لي، صافي نقيتهم وحتى هما درتهم معاها. ايوا وطحنت كلشي غير هكا كذا باش بحال كتشلضوهم وصافي، ماشي زعما كطحنوهم عاوتاني حتى تما لا ما طحنوهمش. وصافي البنات، ودرتهم يطيبوا، درت لهم غير واحد شوية الزيت وشوية المليحه، ثاني درت لهم واحد شوية الكركم. وصافي البنات، وطابو. داكشي اللي كاين اخوتي. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم البنات، فيديو اقتصادي. كان انسان اخوتي الفيديوهات، انا يعجبوني الفيديوهات بحال هكا البنات، كنقول لهم بزاف المرات، كنقولها لكم صراحة الله، الانسان هو يقتصد، هو كيفاش يعيش مع، كيفاش يحاول كيفاش يعيش مع هاد الغلاء، مع هاد هاديك، ما يبقاش غير يدبر كما كنقولوا، ما يبقاش غير يزبلها ويقول الغلاء. يقول فعلا حنا كنقولوا الغلاء، ولكن خصنا كيفاش نعيشوا مع هاد الغلاء البنات، كيفاش ما نضيعوش الماء، الماكله، الخضره، كيفاش نقتصدوا كيفاش. وصافي اخوتي، داكشي اللي كاين. كنتمنى ربي يوفقنا كاملين باذن الله. ثم درت البنات الملح عاوتاني، درت غير شوية ماشي بزاف، شوية الحبة الكحله اخوتي. وصافي، وثاني درت لها واحد شوية الكركم ودرتها طيبة البنات. وصافي، والغدا ديالي هنايا كانت وجدت اخوتي. شوفوا ما شاء الله، جات واحد الغديوات زينة البنات، كتجي هاد الطبق هكا كيجي زوين هكا، الفرماج فيه ديك الحشوه نتاع الخضره فيه، شوفوا كيجي زوين البنات. صافي، تما كنت غادي نقطع معكم، ولكن كانت باقا كتحرق، كانت حامية باقا، ومع ديك الموس عاوتاني حتى هي مسكينه راها حافية حافيه. ايوا صافي، داكشي اللي كاين البنات. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، تفرجوا فيه كامل، ورحبا بالناس اللي دخلوا جداد. شوفوا ما شاء الله البنات، جات رائعة. وصافي البنات، هنايا المهم كما شفتوا المطيشه ديالي حتى هي طابت، طحنتها ودرتها في هذيك، والبصله ديالي كتشفتوا هي طابت عاوتاني، درتها في هذيك بلاستيك. اللوبيه ديالي حتى هي نقيتها، مطيشه طحنتها ودرتها هنايا، قسمتها على جوج في ديك القوابس، هذيك القابسه، والليم ديالي البنات. وصافي، وكوزينتي حتى هي نقيتها وغسلتها، والبصيله ديالي البنات هذيك، واللوبيه حتى هي نقيتها البنات. وصافي اخوتي، كنتمنى يعجبكم الفيديو، تفرجوا فيه كامل، وال partage عافاكم، partage فضلا وليس امرا، واللايكات، وشكرا جزيلا لكم. خليت لكم الراحة الى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.